السلام عليكم مشاهدينا الكرام. واش هادشي كبر بالزايد ولا غير طبيعي؟ اخواني هولندا اليوم ما بقاش كتهضر على كرة، ولات كتهضر على حكيم زياش كأنه هو العدو الاول للدولة. قبل ما نلعبوا يا اخواني هذا الماتش فالحاسب بطبيعة الحال في الدور ديال 32 ديال كأس العالم 2026 الاعلام الهولندي خرج على السيطرة، كيهضر على المغرب، كيهضر على زياش، كيهضر على محمد وهبي، على حكيمي، على ابراهيم دياز، وحملة ديال تشويه مدروسة يا اخواني ضد الساحر زياش. فزياش اخواني بسبب اختيار ديالو للمغرب كاين اللي وصل بهم الحقد انهم يقولوا قرار غبي، فمسؤولين اعلاميين كبار تما بغاو انهم يهرسوا المعنويات ديالو بسبب الاصول ديالو الهولنديه. ولكن يا اخواني واش عرفتوا شنو وقع في الكواليس؟ فزياش وصلت رسائل تهديد مبطنه في التليفون ديالو، فالشخص بطبيعه الحال من ارقام مجهوله كتحاول انها تضغط عليه باش ما يلعبش بكل القوه ديالو. ولكن يا اخواني النتيجه شنو هي؟ النتيجه كانت عكسيه تماما في اللاعبين القدامى ديال هولندا، بحال شي عجزه اخواني كيحلموا بالماضي، فخرجوا بتصريحات مستفزه كيتوقعوا فيها الفوز ديالهم بثلاثيه نظيفه بكل سهوله. كنهضروا على فاندر فاس اخواني اللاعب السابق ديال ريال مدريد، اللاعب السابق ديال المنتخب الهولندي. فهاد الناس اخواني ما عارفينش انهم كيوضعوا الفريق ديالهم تحت ضغط جحيمي. الغريب في الامر وصل هذا الغطرسه، فالاعلام الهولندي بدات كتدخلوا الرعده بطبيعه الحال، تحليلات جديده بدات كتسرب من قلب المعسكر الهولندي، كتهضر على تقرير سري وصل المدرب ديالهم كيحذرهم من ان المنتخب المغربي ماشي غير فريق بل هو قنبله موقوته داخل الميدان. فبعض المستجدات كتقول ان المنتخب الهولندي دار اجتماع طارئ غير باش انهم يناقشوا كيفاش انهم يحدوا من خطوره زياش. والمدرب اخواني ديالهم فقد السيطرة على الأعصاب ديالو في التدريب بسبب كثرة التفكير في قوة أسود الأطلس. هادشي مهم ومهم بزاف إخواني، حيت كتسمع هاد الهضره كتحس بواحد الحرقه كبيره، كيفاش دوله كتدعي التحضر كتنزل لهذا المستوى من العنصريه والضغط النفسي على لاعب اختار الاصل ديالو. كيفاش ان لاعب ما اختارش المنتخب ديالو كيوصفوه بالغبي، يعني كيقولوا لي درتي خسير خايب، حيت حاليا وما كيعيطوش عليك وما بحاشيناش لك المنتخب. غادي تقول لي بان زياش فعلا كبر في العمر وما بقاش عنده مكان في المنتخب. اخواني هادشي ما عندوش علاقه بهادشي اللي كتقولوا، حيت كنشوفوا بان كريستيانو رونالدو معيطين ليه المنتخب ديالو، ميسي معيطين للمنتخب ديالو، نيمار معيطين للمنتخب ديالو، حتى هنا عندنا نجم اللي هو بزياش وكيستحق اننا نعيطوا عليه. فكيفاش دوله كتدعي التحضر كتنزل هذا المستوى من العنصريه يا اخواني؟ ومن قلب الشوارع الهولنديه الجاليه المغربيه بدات كتحضر لواحد ديكور خاص ومفاجاه كبيره غادي تبان في المدرجات ليله الماتش. فهاد التصرفات يا اخواني ديال الهولنديين زادت شعلات العافيه في قلوب اللعابه ديالنا. فحكيم زياش بلا ما تثيقوا دوك اللي كيقولوا انه تاثر، فمصادر مقربه من محيط المنتخب كتقول ان زياش كيضحك على هذا الشيء. وبطبيعه الحال كتعرفوا بان القوه ديال الشخصيه ديال زياش كتادي انه ما كيتسوقش بحال هذه الامور الثانويه. وعطى وعد اخواني اصحابه في الفريق ان الرد غادي يكون في الملعب، وان الثلاثه اللي كيهضروا عليها الهولنديين غادي تكون في الشباك ديالهم بطبيعه الحال، من عند ابراهيم دياز ومن عند الصباري اللي هو مكون داخل التكوين الهولندي. هذا الماتش اخواني اللي غيكون نهار 30 في الشهر في وقت متاخر، فغادي يكون هو الاختبار الحقيقي. كاين اخبار كتدور ان الفيفا بدات كترد البال لهذا الاحتقان، واخا ما بغاتش اخواني تخرج بلاغ رسمي، ولكن كاين تفتيش دقيق للمعدات والاجواء ديال الماتش باش ما يوقعش تماس بين اللاعبين، لدرجه ان بعض التقنيين الهولنديين حاولوا انهم يتدخلوا في توقيت التدريبات ديال المنتخب المغربي باش يشوشوا عليهم. شكرا لكم يا اخواني على المتابعه، كنتمنى انكم تتبعوا القناه ديالنا في قادم المواعيد باش يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.